هيا les jeunes، هيا ما تنساوش مسابقه. هيا هيا وربحك 1-0، ربحك. راك تشوفوا. هيا اسمع، على بالك اللي يربح قادر يبقى هو رئيس الحكومه. انا نبقى رئيس حكومة الى الابد. راك تشوف. هيا شوفوا، السؤال يقول: اعطوني غنية تبدا بحرف العين، هيا. اغنية spécialité تاع أويحيى. انا في الدشره كانوا يعيطوا لي اتمقلات الصغير. اسمعوا، شفت صوت السحور. اسمع اسمع اسمع. عزيز ومبروك عليك الجزائر خلدت ليك، عزيز ومبروك عليك الجزائر خلدت ليك. عزيز ومبروك عليك الجزائر. واش هيا واش تخلط هذا؟ وين فقط عزيزو هذه خلدت، هذه déjà ما كانش في الغنية، هذه غنية قديمه. وماشي عزيزو، محمد الشيخ. شوف الشيخ، ما تدخلش روحك، وانا ضد الاسلاميين، les islamistes conservateurs هذو ما يحبونيش انا وما يحبوش بن غبريت، فهمت؟ ابحلطوا. عندي غنية، عندي غنية تبدا بحرف العاء. العاء، العين يا شيخ، العاء خروف ولا العين؟ العين. اسمع اسمع. روح روح. عمي صالح. لا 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 لا. يبغي صوالح. لا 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 لا. عمي صالح. لا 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 لا. يبغي صوالح. مليحة مليحه. عمك صالح يبغي صوالح، بصح انت مش كيتش يبغيك بزاف الشيخ، او يقول عليك بلي ما عندكش كاريزما. ما عندوش كاريزما. تضحك ويحيى ولا ما يحبوش بزاف، تيكرهك على بالك. هذا غش. انا الاول اللي تكلمت على الغش، فهمت؟ تكلمت، واش تكلمت انت السي سلال؟ ما صرحتش، ما هضرتش في l'affaire تاع مانويل فالس وال tweet هذاك، هضرت في l'affaire تاع الماروك، انا هضرت في l'affaire تاع الماروك، فهمت؟ تسكت علاش؟ انت تتكلم على خاطر انا عندي واجب الحفاظه، فهمت؟ الاولى واجب الحفاظه، دوك نغسلك هنا كي الدواره. شيخ اسمح لي، ما يقولوش الحفاظه، يقولوا التحفظ، تحفظ الشيخ. انت وقال راك حايب نطفي القناة هذه. حفاظه، الحفاظه هذه يا شيخ. صح. على كل حال شوف، انا جاب لي ربي راكم تعيوا في روحكم باطل، لانه في تاريخ السطح معروف هذوك اللي يهضروا عليه ويكبروا به jamais يكون مول السطح. دائما يجيبوا لنا واحد ماش عارف، ما كانش معروف، هامل هكذا، يجيبوه يولي هو مول السطح. انا انسان هامل، انا هملت على جال هذا السطح، انا هملت امه، فهمت؟ شوف سي سلال، كانوا احتراماتي ليك، انا هملت les cadres وحاوستهم، انا نبكي يا سي سلال، انا نبكي الغاشي ونهمل الغاشي، فهمت؟ انا لا انت هملت بلاد، انا هملت قارة بكاملها، فهمت؟ انا المريخ عيطوا لي قالوا لي رانا هملنا على جالك. انا هملت عطارد وراح نهمل الشمس، ومازال لي غير شوية من قارة استراليا ونكملهم. يا جماعة راهم يشوفوا فيكم في التلفازه يا محينك. يعني في الحقيقة كل احتراماتي للسي سلال رئيس الحكومة الوزير الأول، إنسان محترم ويعني يحمي البلاد من الأعداء. بارك الله فيك سي يحيى، وانا نحبك بزاف، وانا نحترم ال moustache تاعك، الله يسلمك. وانا fan تاعها، حتى كي تمشطها هكذا تعجبني. هو اللي يهملك، تعجبني. هو اللي يهملك. انا اللي هملت الحال.